السلام عليكم حبيبتي، كنتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم بصحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله. كيف ما عودتكم دائما الجديد والمفيد. اليوم جبت لكم وصفة للناس اللي كيعانيو من الشخير في الليل. بزاف تاع الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا، وراه هذا المشكل هذا راه عادي وبالمجربة اختي. انا كنقول لكم من محض التجربة، هو راه مرض معدي كيعادي. كاينين شي ناس اللي كيقولوا لك لا راه مرض مسدودين ليه النيوف مسدودين ليه هادي، هو فعلا عنده مشكل في الجيوب الانفيه ديالو. ولكن داك الانسان اللي كيجي يفيقو ودير معاه البال ومديرونجي معاه كيبقى يتأفف منه، كيبقى يتدمم منه، تيتكره منه، سبحان الله العظيم حتى هو كتجرى ليه نفس المشكله، حتى هو كيتعادى منه كيولي يشخر. وانا راه جبت واحد الوصفه باش يتحيد هذاك الشخير من هذاك الشخص لله في سبيل الله. هاد الوصفه هذه راه من المجربات. كانت جده ديالي الله يرحمها كانت دائما كتشخر، وكانت واحد خالتي هي الصغيره فيهم دائما ما كتحملش تسمع الصوت تاع الشخير، سبحان الله. وتعادات منها ولات حتى هي كتشخر نفس الحاله اللي كانت فيها الجده ديالي الله يرحمها. باش تعرفوا هو راه معدي. واحد السيده دارت ليها واحد الوصفه وهي تحيد من هذاك الشخير، ما بقاش كتشخر لحد الساعه. هذيك السيده من قوه ما الازعاج ديال هذاك الشخير، هي علاش دارت هذيك الوصفه باش تحيدها منها، باش تحيد منها هذاك الشخير، وحيدته منها بهاد الوصفه هذه. كنتمنى ديروها لاي واحد عندكم في الدار ودير لكم الازعاج وما كيخليكمش تنعسوا. خلاص الا نعستي قبلو راكي ارتحيتي، اما الا نعستي موراه يعني هو غادي ينعس وانتي غادي تبقاي تصنتي لهداك الصوت تاع الشخير، ما غاديش تهناي في راسك حتى تقولي ما يكونش حدايا. كنت تلقايه ما تلقايش حداك كاع، كنت تلقاي تمشي تنعسي في شي دار اخرى وتخليه. هو مسكين راه لا حول لي ولا قوه لي، ما عرف راسو شنو داير. هاد الوصفه هادي راه جبتها الناس تاع زمان اللي كيديروها لهداك السيد اللي كيشخر وغادي يحيد منه الشخير وما غاديش يبقى يشخر. جربوا هاد الوصفه هادي، راها من المجربات اختي، ما خاسرين فيها والو، ما تجيبي حتى شي حاجه. تشوفي هذاك الشخص المعين، مثلا الزوج ديالك اولا الام ديالك اولا الجد ديالك اولا اي واحد من الافراد الاسره ديالك وهو كيعاني من هاد الشخير هذا، وديري ليه هاد الطريقه اللي قلت لك وغادي تفكريني بها وديريها باكمل وجه. ما ديريهاش يعني وقولي لنا راه ما نجحتش، خاصك تبقيها كيف ما هي، كيف ما غنقول لك ديريها. وضروري اختي ديريها خطوه بخطوه كيف ما غنشرح لك، وغادي تنجح معاك ان شاء الله. كما كتشوفي انا جبت الوساده اللي كينعس عليها هذاك الشخص اللي كيشخر. انا مثلا جبت لك الوساده هي هذه هي الوساده اللي كيشخر فوقها الشخص، يعني دائما هو كينعس فوق وسادته. ضروري هو عزيز عليه، كل واحد هو عزيز عليه النوع تاع الوساده ديالو. كاين اللي كينعس على عامره بزاف، وكاين اللي كينعس على الوساده ما عامراش بزاف. كل واحد واش تيبغي، وهو راه عرفتي بلاصتو فين غادي ينعس هذيك الليله. سواء الزوج ديالك، الا كان الزوج ديالك راه ساهل عليك باش ديريها. غادي اخدي الحذاء ديالو، داك اللي غادي يمشي بيه للطواليت ويجي بيه في الليل، واللي غادي ينوض مع الصباح بيه يمشي بيه ويجي بيه. راه هذاك هو فاش غادي نديرو فيه هاد الخدمه ديالنا هادي. باش ما نطولش عليكم الفيديو لان الوصفه راه سهله وبسيطه، وغادي نوريكم كيفاش ديروا لهاد السيد. مثلا هذه هي البنطوفه ديالو اللي كيمشي بها للطواليت، هي هذه. ملي تشوفي اختي حط البنطوفه ديالو غادي تهزيها وغتجي الوساده ديالو الا فيها السلسله غادي ديريها تحت راسو بحال هكا، بحال هكا اختي. غادي ديريها تحت راسو بحال هكا، وغتجيبي السلسله وغادي تسدي عليها بحال هكا، وغادي ينعس فوق، غادي ينعس فوق.
ومني غادي يفيق من النعاس غيبقى يقول لك فينا هي، ما فينا هي صندالتي ولهذه. ما تجاوبيش، ما تجاوبيش، ما غاديش تجاوبيه عليها، خليه يقلب يقلب حتى يعيا ما لقاش، يلبس شي وحده اخرى ويمشي للطواليت. من بعد اختي الا ما قدرتيش ديري عليه في الوساده ديالو، ما قدرتيش خفتي منه ولا شي حاجه، راه واخا كاع يكتشف هاد القضيه، راه غادي تقولي ليه شنو درتي لي. ديريها تحت الوساده بحال هكايا وينعس هو فوقها من هنايا. ومني ينعس فوقها اختي راه غادي ينوض الصباح، منين غادي يقلب على المنظوفه ديالو ما غاديش يلقاها، هذيك هي فين غادي تحيد عليه داك الشخير، ما بقاش عاود يزيد يشخر في الليل. جربوا هاد الوصفه هذه مع العائله ديالكم اللي تعاني من هاد المشكله هذه، ما خاسرين فيها حتى شي حاجه. هي وصفه قديمه بزاف وديال الجدات ديالنا، وحنا من المجربات ديالنا درناها واستفدنا بها، وكنتمنى ان شاء الله حتى نتوما تستافدوا بها وتجربوها. وشي حد عندكم في الاهل، ماشي مسألة صغير ولا كبير. الشخير راه كاين اللي يكون عنده غير 3 سنين ويشخر، وكاين اللي عنده غير عام ويشخر، كاين اللي عنده حتى 60 عام عاد بدا يشخر. كل واحد وكيفاش يعني تيجيه هاد الحالة ديال الشخير. وبالخصوص كيجي الشخير لدوك الناس اللي ما كيحملوش، لانه هو ملي ما كتحمليش وكتبقاي تنتقدي وتقولي لي علاش كتشخر، هذاك هو اللي كيجيك العدوى منه مباشرة. وديروا هاد الوصفه هذه ان شاء الله غتنجح معكم، وملي تنجح معكم ان شاء الله وردوا عليا الخبر. راها وصفه قديمه بزاف ورشتها لكم من المجربات ديالنا، ماشي جبتها من راسي ولا شي حاجه. وراه وصفه سهله وبسيطه، ما عندك ما ديري، ما تجيبي حتى حاجه من برا، كلشي عندك في الدار تقدري ديريه وانتي مرتاحه وانتي مفيضه النيه ديالك، وديريها وردي عليا الخبر بان هاد السيد هذا ان شاء الله حيد عليه الشخير، مبقاش يشخر في الليل. ولانه كيسبب لنا واحد الازعاج كبير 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 بزاف. كاين اللي داك الصوت تاع الشخير كون يصيب يعني ما يسمعوش، يدير القطن في ودنيه وما يسمعوش. هذه راه وصفه جبتها لكم تاع الجداوات تاعنا وتاع الناس اللي مجربينها ناس بالتجريب. جربوها وردوا عليا الخبر. كنتمنى ان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو اخر وشي فائده اخرى ووصفه اخرى، والى اللقاء.